السلام عليكم، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه جديدة كما العادة والعوايد، وصفه تاع اللوبيا ماشطو ولا لوبيا خضراء، كل واحد وكيفاش يسميها. وهذه طريقه جديدة ولا نقولوا طريقه مختلفة على الطريقات اللي نطيبوا بهم اللوبيا الخضراء تاعنا. نبداو بسم الله بالوصفه تاعنا. هنايا زوج حبات تاع بصل قطعتهم كما شفتوا هكا، وقطعهم شوية خشان، ما تقطعهمش رقاق parce que غادي يدبالوا. درت في ال récipient اللوبيا تاعي، ديروا الكمية اللي تكون عندكم و bien sûr على حسب افراد العائلة تاعكم، دائما نقول لكم. ودرت عليهم هادو زوج حبات تاع بصل، الملح، الحرور، الكركم، سكنجبير، ودرت دهان ودرت الزيت. خلط كل شيء مع بعض. انا دهان هنا كان عندي بارد، c'est pour ça قاعد نحل فيه بيدي باه يتوزع على كاع الخليط. ومن بعد لك جيبوا ال plat تاعكم، ديروا هذاك الخليط كاع كيما راه في ال plat، زيدوا عليه كاس ونص تاع ماء. وهنايا درت viande hachée، les boulettes تاع viande hachée، وانتم تبغوا ديروا les boulettes تاع poulet haché، تبغوا ديروا هكا صدر تاع دجاج تقطعوه طروفه طروفه ديروا، الا ما كانش عندكم ما ديروش، ماشي obligé. غطوه بال papier cuisson، دخلوها لل four. وهنايا رابيت حبه طوماطيس، زدت عليها مغرف كبيرة طوماطيس معلبه ولا طوماطيس تاع القوطي. المهم الملح، زدت عليها الحرور، زدت عليها الكركم، وزدت عليها سكنجبير والزيت. خلطت كل شيء مع بعض. ومن بعد ذلك هنا خرجت ال plat تاعي، كيما راكم تشوفوا طابت اللوبيا مع هذاك البصل حتى les boulettes تحمروا لي. هنا قلبتهم juste باه ما تبقاش هذيك التحميره تاع ال viande hachée من الفوق. زدت قليت البطاطا زدتها من الفوق، هذه حاجة اختيارية، تبغوا ديروها تبغوا ما ديروهاش كيما طلع لكم. المهم فرغت عليهم هذيك la sauce تاعي اللي درت لها هذوك الصوالح، les épices والملح والزيت وكاع. نعاودو ندخلوها في ال four تتجمر مليح مليح. بعد ما تتجمر خرجوها من ال four وكلوها بصحتكم. على بالي غادي تعجبكم، طريقه سهلة وتجي بنينه بزاف بزاف بزاف. Bon، هذه هي الوصفة تاعنا، ان شاء الله تعجبكم. نلتقي في وصفه واحدة اخرى. باي باي.